تعال شوفها عن قريب. شيراز يا معلم طلع. هلا قلعت مقابلة. لهون وبس مع هشام حداد، 3 9:45 المساء على LBCI وال LDC.